اسمعوا الحكاية للآخر علشان تفهموا اللي أنا فيه. أنا أولاً اسمي نونا، هقدم معاكم يوميات هتنفس فيها وهحكي عن حياتي وهسمع رأيكم واستفيد من خبراتكم، ويمكن تكونوا سبب إنكم تعونوني في حياتي. مش هطول عليكم، عايزة أقول لكم بس إني متجوزة من 8 سنين زي أي ست مصرية عادية بسيطة. حياتي مش مستقرة ومش مستحيلة لحد دلوقتي، بس ده اللي ظاهر للي بره، لكن أنا شايفة الموضوع بشكل مختلف. أنا قبل ما أتجوز كانت حياتي كلها أحلام وحاجات كتيرة كان نفسي فيها، بس مش ده المشكلة. أنا بس بحاول أوصل لكم إني كنت بني آدمة طبيعية عادية زي أي ست. المهم سيبكم من ده كله، أنا مشكلتي كبيرة جدا، ويمكن يكون في حد منكم مر بالتجربة اللي بمر بيها وعنده وعي يتصرف إزاي، لأني محتارة أعمل إيه. بصوا، أنا والله ما قصرت في حق جوزي، وإنتوا ناس كبيرة وعارفة أكيد قصدي إيه. دايما بحاول إني أراضيه، حتى لما بيكون جاي عليا بقول ما ينفعش إني أمنع نفسي عنه، وعلشان كده أنا بقول إني عمري ما قصرت في حقه. وعلى فكرة والله أنا ست نظيفة، ومن يوم بداية جوازي وأنا بحاول دايما طبعا يشوفني بشكل كويس مقبول. طبعا انتوا بالذات الستات عارفين انه مستحيل اكون على سنجة 10 طول الوقت، لان في شغل في البيت وما عنديش امكانية كل شوية اجيب لبس، وطبعا اللبس قدم وادينا بنعدي الايام، فاني اكون زي اللي في خياله ده وهم. انا بسبب الظروف المادية مش هكدب عليكم ما قدرتش اجيب لبس بيت هو اللي عايشة بيه لحد دلوقتي، جهازي وبس، لكن مفيش امكانية اجيب لبس، الفلوس على القد دايما، فطبيعي يعني ان في لبس مقطع ولبس اتبقع ولبس ما بقاش هو الأحسن. بس والله مع كده في الأيام اللي بيكون قايل لي أو ممهد إنه عايز حاجة بحاول ألبس له أنضف لبس البيت اللي عندي، وتقدروا تقولوا إنه مش قادر يعترض، وأنا بالنسبة له أهو بيقضي معايا غرضه والسلام وبيسكت. ومش دي المشكلة، المشكلة إن جوزي من تقريبا 2 سنين كده لقيته بدأ يبعد تماما عني، بقى بيقنع نفسه إنه مش مقصر في البيت وإنه بيصرف علينا والدنيا تمام، وكبر دماغه من القعدة معايا حتى، والموضوع ابتدى يزيد عن حده. أنا قلت لصاحبتي وقالت لي بصي يا بت البسيل واتدلع عليه ورجعي الود في الأول. ما كانش معايا فلوس فحاولت باللبس اللي عندي، بس للأسف ولا كأني بحرك ميت، مفيش أمل خالص. الراجل ما بصليش حتى ولا اهتم، ده كسرني قوي فوق ما تتخيلوا. الموضوع بيوجع بشكل مش عادي، والموقف ده بالذات بيكسر الست بطريقة مش عادية، والذات جوايا ألم وتحدي. هو أنا فعلا ما بقيتش ست وخلاص؟ ما بقاش مرغوب فيا؟ ولا هو يعرف واحدة تانية عليا ولا إيه؟ وخاصة إني عارفة إن جوزي تمام قوي ولسه بخيره، بس فكرة إنه ما بقاش له رغبة فيا دي كسرتني قوي. المهم قررت إني أوفر من أكلي وأحوش وأشتري لبس جديد، وفعلا عملت كده وحوشت 6 شهور كاملة، وفي النهاية جبت كام طقم غاليين وما كملش الفلوس إني أجيب برفان وشوية مكياج، فقلت كفاية اللبس. وكنت راجعة فرحانة قولي إني جبت اللبس وقلت أجرب قدامه، وفي البداية ابتدى يتفاعل معايا، بس أول ما قرب ليا قال لي يعني انت لازم اللي تعمليه يكون ناقص، ما تعرفيش تعملي حاجة كاملة أبدا. بصيت له وأنا مش فاهمة هو عايز إيه، شاور لي على ضوافري وصوابعي وشعري وقال لي كمان ريحتك هي ما بتتغيرش أبدا. كلامه كان موجع قوي، بس أنا مش عارفة أعمل إيه، ولا قادرة أتحمل اللي بيقوله، ولا قادرة إني أتحمل أكمل محاولة، ولا قادرة إني أكون غير مرغوبة. اللي يقدر يساعدني ويقول لي أعمل إيه أنا مستنياه في الكومنتات وهقرأ تعليقاتكم.